السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. غنشارك معكم واحد البرطمه اللي كتواجد في مدينة خيريز دي لا فرونتيرا، اسبانيا. هاد البرطمه غتباع بالاثاث ديالها كيف ما هي، كتواجد في الطابق الثالث، ما فيش ascenseur. الثمن ديالها 19500. المهم بقاو مع الصور وغندوز ان شاء الله الفيديو غيوضح لكم كل شيء. بسم الله على بركة الله. هذه هي الدخلة ديال البرطمه اللي جبت لكم اليوم. اول حاجة غنشكر الناس اللي سمعوا في الفيديو اللي قبل من هذا انني مريضه وتواصلوا معايا. شكرا لكم، والله لا فرحتوني وحسيت بحال شي حد من عائلتي اللي تواصلوا معايا. الله يجازيكم بالخير ونطمئنكم عليا انني دابا انا شوية الحمد لله، راه طحت في الخدمة ولكن ما عندي لا هرس لا والو، الحمد لله والشكر لله. غير تقصحت شوية والحمد لله. راه ملي لقيت الفرصة انني نسجل لكم فيديو انا سجلت لكم، واخا تعطلت بزاف. هاد البرطمه زوينة وغتعجبكم بزاف كيف ما عجبتني، لانها جاهزة باش تسكني، ما فيهاش البيبان ديالها، السراجم، الارض، الاثاث ديالها كلشي نقي. هذا هو الباب ديال الكوزينة، كما كتشوفوا الكوزينة نقية، ال faïence كلشي اللي فيها، الارض والحيوط وكلشي نقيين. المهم كما تشوفوا البلاكارات باقي نقيين، بالاثاث ديالها كيف ما قلت لكم. اللي غيسكن ما غيحتاجش يبقى طلع نزل، لانها كتواجد في troisième étage. الموقع ديالها زوين، عندها جوج ديال الواجهات، هي جات في موقع شعبي، غير هي جات على الشارع، داكشي علاش قلت لكم موقعها زوين وما البلاصة شعبية. الثمن ديالها 19500 اورو زائد المصاريف. راه الناس ملي كيدخلوا عندي كنقول لهم شحال ديال المصاريف، الكتبة، التسجيل، التحفيظ، شحال كيتخلص المكتب. المهم كما كتشوفوا معايا باقا نقية. هاد ال thermo راه باقي بال garantie ديالو، كان كيسكن فيها واحد الراجل. كلشي نقي، كتعرفوا كيكون واحد بوحدو ما كيكونش تكرفيس. واحد هذا السرجم كيشوف المدرسة اللي عنده الوليدات وغيسكن هنايا، غير من السرجم غتشوفي وليداتك في الساحة. من السرجم كما قلت لكم راه جات على الشارع، وحداها واحد ال supermarché صغير، بعيدة على ال centre 7 ديال الدقائق. المحطة ديال ال train والطوبيس هي 7 ديال الدقائق. جات قريبه لكل شيء تبارك الله وصل على النبي، ونقيه نقية نقية. الدار عجبتني بزاف، كنتمنى انها تعجبكم كيف ما عجبتني انا. وهنا كنتعمد انني نشوف نشد لكم على شي حوايج باش تشوفوا بان هاد الهضرة اللي كنقول لكم راه هي اللي كاينه. الدار مصلوحه وجاهزة للسكن. شوفوا الثلاجة، انا غنرجع دابا للثلاجه غنفتحها، هانتوما شوفوا تبارك الله باقا جديدة، وحتى كل شيء نقي. هذا واحد البلاكار فين كيديروا داكشي ديال التنظيف. و هذا هاد ال séjour قادر ديري séjour، تقدري ديري فيه واحد الطبلة بالكراسه الماكلة، لانها جا قريب الكوزينة ومتيسع. هنا غنمشيو، كاينين البيوت، 3 ديال البيوت والدوش هنايا بوحدهم، عندهم هاد الباب. ها نتوما شوفوا الباب كيفاش داير، انا كنشد لكم على كل شيء، البيبان، السراجم، كل شيء باش تشوفوا كيف ما كنقتنع انا بالحاجة. كنبغي حتى الناس اللي غيتفرجوا في الفيديو الا عجبت، لا كانوا مهتمين يكونوا مقتنعين. اول حاجة هو الواحد يقتنع بشي حاجة، واللي قريب هنايا وقدر يجي يشوف، مرحبا والف مرحبا. الدوش ها نتوما، هذا هو الحمام، حتى هو عاد صالحينه، دايرين فيه هنا. ها نتوما كتشوفوا الدار ما. ما خاصها حتى شي حاجة الصراحة. بغيت نشد لكم على المراية باش ما نباتش، واخا اغلب المشاهدات اغلبية المشاهدات يتواصلوا معايا في التليفون وكيشوفوا صورتي وتنشوفها. المهم ها هو يدوش متيسع، هذا الباب ديالو. كنتمنى نكون ان هذاك الشيء تيبان لكم واضح كما كيبان لي انا، وزوين وغزال. ها نتوما شوفوا هاد الدوش واتساع، فيه اتساع. دابا غندوزو للبيت الاول. البيت الاول ها هو صغير، الدار غتبقى بفراشها، ما غتحيد منها حتى شي حاجة، كاع هادشي اللي كتشوفوا فيها غيبقى فيها. كاينه في ال troisième étage، ما فيها l'ascenseur. هانتوما الواجهات اللي عندها وحده اللي تطلع على المدرسة. بلاتي هذه كتطلع، هاد الواجهة اللي كتطلع على المدرسة، وكاين واجهه اخرى. ها هو البيت، هذا هو البيت، فيه واحد الماريو تا هو هنا، يعني اللي غيسكن ما غيحتاج يطلع لا فراش ولا والو، الا لو بغى يطلع شي حاجة يبدلها. وهذا بحال الكامات، وهذا ما كاين الاغلبية ما كيبغيوهمش. وهذا البيت الثاني هو البيت الكبير ديال ال matrimonio ديال الزوجين، تبارك الله كبير اتساع. ها شوف السرجم اللي فيه والضو. هذه الواجهة الثانية جات على الشارع. هادشي التصاور ديال المراة بطبيعة الحال اللي غيسكن غيحيدهم. فيه واحد البلاكار ديال 4 البيبان، يعني sept dormitorio ديال الزوجين، ما فيهش ما غيجيب ليه الواحد حتى شي حاجة، وكبير متيسع. هاد البيت الثالث اللي دايرين المهم هنايا جليسه، ها هو. حتى هو فيه الضوء، الشمس تالي واصله ليه. الله يري بتلفازتو وطابلتو، ما كاين حتى شي حاجة ما تحتاجي ديري. دابا غنمشيو، حنا خرجنا من دابا من بيوت الناس، مشينا ثاني لديك الدخيله كوزينه راها هاد الخرجه ديال هاد كلشي. دابا غنمشيو للجهة الاخرى اللي فيها الصالون معزول، هادشي باش عجباتني، يعني صالونها مطرف. هانتوما كاينه في الدخلة هاد المراية. واحد الفيترينا راها كتشوف فيها الارض، ها نتوما كتبان لكم. وكاين الصالون غزال عجبني، جا مطرف على الدار. ها نتوما الصالون، ها. وكما كنأكد لكم بان غتبقى كيف ما هي، صالونها جا مطرف على الكوديوتا. وهذا وعاد عندها هنايا واحد البالكو، ها البالكو شوفوا كيفاش داير حتى هوايا، نشري فيه هنا الحوايج، وكاين اللي كينشر برا. ها شوف حتى هو عنده واحد، طلع على الشارع، الباركي موجود تما هنايا. ها مفججه مفججه هاد الدار الصراحة، واخا جات في ال troisième ولكن مفججه. ها نتوما شوف الصالون الاثاث ديالها كلشي. وهنايا كاين هاد الدخلة ديال الدار، كتدخلي من هذيك البلايصه راها كتجي لهنا لهذاك الباب، راه كيبان لكم ها هو هذا الباب، هذا الباب، هذا هاد الباب هذا ها هو هذاك اللي كتدخلي منه الكوزينة وبيوت النعاس وديك الدخيله، وهنايا الصالون. صافي هادشي اللي كاين في الدار. الدار واعرة الصراحة، فنه ما شاء الله. هذه هي الدخلة، هانتوما شوفوا كيبان الصالون اللي، وهنا هذاك الباب. هذه هي الدخلة، الدخلة ها هي، الدخلة ها هي. هنا كنخرجو نيشان كاين ال parking، هنا ال parking موجود ديال الطوموبيلات على الشارع كله، كاين ال parking هنايا. والمدرسة راها قدامكم، غير من الشرجم تشوفي الدراري كياكلوا بوكاديه. ايوا هادشي اللي كاين.